السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايب قلبي في حلقة جديدة من ما بين الشوطين. كل الماتشات بتعدي عادي وتيجي غيرها وتعدي عادي بشكل طبيعي وتعودنا عليه، بس الماتشات اللي هنتكلم عليها النهاردة في ناس ممكن لو جوه فرحها تسيب الفرح عشان تتفرج، اللي هو لو عينك لقطت لقطة واحدة بس في الماتش مش هتعرف تسيبه ابدا من حلاوة الكرة اللي فيه. وزي ما اتكلمنا الحلقة اللي فاتت عن اسوأ 10 ماتشات في التاريخ، النهاردة هنتكلم عن افضل 10 ماتشات في تاريخ الكورة من وجهة نظر الجمهور نفسه. هنبدأ معاكم بالعد التنازلي من اول 10 لحد رقم 1. الماتش رقم 10 هو نهائي القرن في افريقيا. الماتش رقم 1 هو نهائي القرن في العالم. طبعا انت اكيد عرفت ايه الماتش رقم 10 اللي هنبدأ بيه النهاردة، لكن يا ترى عرفت ايه الماتش رقم 1 اللي هنختم بيه الحلقة النهاردة؟ لو انت عرفت اكتب لي في الكومنتات، بس استنى قبل ما تكتب خلي عندك شوية دعم واعمل لي لايك وسبسكرايب في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. معاكم محمد فريد ما بين الشوطين. بسم الله، يلا نبدأ. في المركز العاشر ماتش الاهلي والزمالك نهائي دوري ابطال افريقيا، نهائي القرن 2020. اول مرة الاهلي والزمالك في نهائي قاري، مش دوري، مش كاس مصر ولا كاس الرابطة، ماتش لا قبله ولا بعده. الماتش الوحيد اللي الاهلي كسب فيه كل المصريين قبل ما يكسب الزمالك. الماتش كان شكله كده رايح للزمالك، وهدف شيكابالا دخل موسوعة اجمد اهداف ب100 ايديت على تيك توك، بس جه قفشه في الدقيقة 85 و45 ثانية وقالك دي شكلها القضية ممكن ولا ايه، وجاب حتة جول يخليك تنتفض من مكانك حتى لو كنت نايم تحت اللحاف. يمكن ده افضل نهائي في تاريخ افريقيا. احذروا الكاو، ترجع الكرة بالراس، القاضية ممكن، القاضية ممكن، شاط الكرة وجول، القاضية ممكن، القاضية ممكن، القاضية ممكن. في المركز التاسع ماتش هولندا والارجنتين في ربع نهائي كاس العالم قطر 2022. لو مفيش فايت كلاب في السينما يبقى عندك الماتش ده. خناقات وضرب وميسي قافش، فان دايك يزق، والتحكيم عامل عمايله. 17 كارت، 17 كارت في الماتش غير ضربات الجزاء، وكانت هتقلب بريمونتادا مجنونة من هولندا بتسجل هدف التعادل في الدقيقة 100، وسكالوني على الخط بيزعق كأنه داخل ياخد كارت هو كمان، وفي الآخر الأرجنتين كسبت في ضربات الترجيح. ده ما كانش ماتش، ده كان فرح بلدي وقلب بخناقة في الشارع. ما بين لاعبي هولندا ولاعبي الأرجنتين حاولت تشعل في دكة البدلاء، ولذلك يبدو بأن لديها رأي آخر. هذه كرة تلعب خطيرة، الله أي أكسجين وتنسيهم ما حدث قبل ذلك. لو داروا أرجنتينا فاموس. المركز الثامن ماتش مصر والكونغو في تصفيات كاس العالم 2018. محمد صلاح كان شايل حلم أمة كاملة. في الدقيقة 94 محمد صلاح داخل يشوط ضربة جزاء، هي أهم ضربة جزاء في تاريخ مصر، والدنيا كلها واقفة على رجل إلا قلب كل مصري. هدف الصعود، الناس نزلت الشارع، صوت الجون كان مسمع في كل بيت، حتى اللي ملوش في الكورة كان طالع البلكونة بيعيط. اصله ما كانش ماتش، ده كان مشوار 28 سنة واتحسم في لحظة. ده حتى تريزيجيه كان هيقع من الفرحة وهو بيجري ورا محمد صلاح. يا رب يا رب يا صلاح، محمد صلاح وهوبا، الله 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 يا بلاد، الله يا بلاد، الله يا بلاد، الله يا بلاد، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. الحمد لله في المركز السابع ماتش مانشستر يونايتد وبايرن ميونخ
في نهائي دوري الأبطال 1999. البايرن متقدم من أول الماتش وبيحلموا بالكاس خلاص ويعتبر بيحتفلوا، بس اليونايتد كان ليه رأي تاني وقلب الكوكب في دقيقتين. هدف في الدقيقة 91 وهدف في الدقيقة 93 قلبوا الماتش كله. ده ما كانش ماتش، ده كان درس انك ما تقومش من على الكنبة غير لما الحكم يصفر، حتى لو اهلك كانوا عايزينك على في العكس. هذه اللحظة وشيرينغهام وهنا رأسية شيرينغهام، ولكن قدم سولشاير تضع مانشستر على سلم المجد هنا. هذه في المركز السادس ماتش البرتغال واسبانيا كاس العالم 2018. رونالدو قال لك انا التعادل في الماتش ده كان احسن بكتير من اي فريق لو كان كسب. المركز الخامس ايطاليا والمانيا في قبل نهائي كاس العالم 2006. ماتش كان ناقصه يطلع صوت اندريا بوتشيلي في الخلفيه. جروسو سجل واحتفل كانه طالع من دار الاوبرا مش من استاد دورتموند. ايطاليا قدمت كورال موسيقي بكورتين في اخر دقيقتين في الوقت الاضافي. ما كانوش بيقدموا كوره، كانوا بيقدموا فن راقي بمعنى. في المركز الرابع ماتش برشلونه وباريس سان جيرمان في دوري ابطال اوروبا 2017. الريمونتادا، ماتش خلانا اشك ان قوانين الفيزياء بتطبق فعلا في ارض الكامب نو. من خساره 4-0 في الذهاب لفوز 6-1 في العوده. الدقيقه 88 و3-1 بس ومحتاجين 3 تجوان، يقوموا يجيبوا 3 تجوان في 7 دقايق. انجاز تاريخي لبرشلونه. تقريبا باريس ساعتها كانت بتحلم بالكاس وصحيوا فجأة على كابوس سيرجيو روبرتو وهو بيجري بيحتفل بالجون وبيقول لهم بونسوار. في المركز الثالث مانشستر سيتي وريال مدريد في قبل نهائي دوري الابطال 2022. ماتش عبارة عن نضج كروي. مش عارف مين اللي كتب السكريبت ده، بس اكيد مش جوارديولا. هالاند عمال يتفسح ودي بروين كان عامل الكرة زي GPS يحطها في اي مكان بتوصل. الريال كان بيودع البطولة خلاص. انشيلوتي عمل تغيير ونزل رودريجو نزل شافهم مغلوبين قال لهم لا استنوا كده خدوا المفاجأة دي. دقيقتين بجولين جاب لهم انهيار عصبي في مانشستر، وجوارديولا واقف يا عيني مش فاهم اي حاجة، وريال مدريد بيقول لهم دي لعبتنا يا عم. ماتش ب3 نهايات والحكم اخر واحد عرف النتيجة عشان يا عيني مش لاحق. يمشي بالكرة رودريجو حتى كرة ناتشو يسكر على اليمين كامافينجا كريم وجول كامافينجا وجول رودريجو ولعها. السيناريو المشهور في 89 يا كارلو. لو فما حاجة ما نعرفش ترجع الكرة مرة أخرى يمشي كارفاخال يلعب كارفاخال حاط الكرة والثاني فما حاجة يا الله مش ممكن. فما حاجة فما ريال. انت غير عادي يا مدريد اخسر. لو وصلت لحد هنا انزل اعمل لايك وسبسكرايب للقناة وما تنساش تفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. يا عم خلي عندك شوية دعم. في المركز الثاني معانا ماتش ميلان وليفربول نهائي دوري ابطال اوروبا 2005. 3-0 لميلان في الشوط الاول. ميلان كان مذاكر كويس جدا قبل الامتحان، بس في الشوط الثاني مدرب الليفر كان هو مراقب اللجنة تقريبا وكان ليه رأي تاني، وراح منزل جيرارد اللي دخل وقلب الماتش، والليفر يجيب 3 جوال في 6 دقايق بس، والماتش يروح في الاخر لضربات الحظ بعد ما يخلص 3-3. وبنشوف بنالتيات فيها دودك بيعمل رقصة بطريق وبيصدها. الماتش ده خلاك تراجع كل معتقداتك الكروية. ما كانتش ريمونتادا، دي كانت معجزة في اسطنبول. Hits it against Kaka and he comes back to it. He puts it back into the box. Pedro goal! Just possible. It's Gerrard! It's Xabi Alonso for 3-3. It's saved, and Alonso follows
المركز الاول معانا نهائي القرن في العالم، الارجنتين وفرنسا نهائي كأس العالم 2022. هو ده بقى فعلا نهائي القرن، افضل ماتش في الالفية الاخيرة. ده ما كانش ماتش، دي كانت معجنة. كل لحظة في الماتش من رعب لكارت لدمعة لفرحة لهدف، كانت ملحمة بين ميسي ومبابي. ميسي جاب جولين ومبابي عمل كل حاجة في الكورة وجاب هاتريك، بس للأسف ما كانتش مكتوباله. الماتش بيخلص 3-3، ومن كتر الدراما كان ناقص الحكم يروح للعيبة يقول لهم خلاص يا جماعة محدش فيكم خسر، كلكم كسبتوا. والماتش بيروح في الآخر لضربات الحظ اللي الأرجنتين عملتها فيها للتاريخ، وأخيرا ميسي بيرفع كأس العالم. الماتشات دي ما كانتش مجرد ماتشات عادية، دي كانت لحظات علمتنا ان اللعبة دي اكبر بكتير من 11 ضد 11. ناس بتخسر وتتولد من جديد، وناس بتكسب وبتضيع بعدها. بس الاكيد ان اللي بيحب الكورة بجد عمره ما هينسى في حياته الماتشات دي، لان هي ببساطة الموسم الاول من مسلسل الحياة. اكتبولي في الكومنتات لو انتوا شايفين ان في ماتشات تاريخية تستحق تدخل القايمة دي عشان نعمل عليها فيديو تاني خالص. وياريت تخلي عندك شوية دعم، وما تنساش تنزل تعملي لايك وسبسكرايب للقناة لو انت لسه معملتش، وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. كان معاكم محمد فريد ما بين الشوطين.